واش عقلتي على داك الدار، المدينة القديمة؟ واش عقلتي على داك الدار، المدينة القديمة؟ مرحبا بسكايا، عقلت عليها اللي كانت في جنب الواد. كثر المعامل فيها، كثر المعامل فيها، وتبدل لون الواد. وكالوا والله علم بسبابه، ومرضوا الولاد بسبابه. خد الرحبة والحومة ومليها. واش عقلتي على داك الدار، المدينة القديمة؟ واش عقلتي على داك الدار، المدينة القديمة؟ والمسيد، هداك المسيد اللي مور درب، اللي دقو صغير ومنه يمكن ليك تخرج للجامع الكبير، والفقيه مول بشارة، الله يوليها بالخير، الله يوليها بالخير. ها هداك المسيد سيدي زال زالوا بناو مكان وعمارة، وكل شي باللاجل ولا جيت تشوفها هرب بحال بحال المسيد والعمارة. المهم مازال الدرب ومازال الجامع الكبيرة ومازال الجامع الكبير.